بنين بنين، وينك؟ جبت لابوبو. اليوم المع التك تك مالت ابويا. بنين بنين، وينك؟ يا ساتر عليك، جبت لابوبو. انت صدق تحكي؟ قاعدة المع التك تك مال ابويا. مو صوجك، صوج انا اجيب اللابوبو وهذا اللابوبو يطلع بيه هديه. خل اروح على عمي، ما قلت هذا الجبس يطلع بيه لابوبو. عمي، جبت جبس لابوبو، ما قلت يطلع بيه هديه. يا معود، صدق كذب علاوي، خبصتنا خبيصه. اسمع صوتك لاخر الدنيا واصل. شو، تعال جيب هذا الشيبس خلينا نشوفه. عمي، كل ما اجيب جبس ابو الهدية ما يطلع لي هديه. زين، هسه شو تريد علاوي؟ عمي، هذه من ايدك الحلوه، ان شاء الله يطلع هديه. راح افتحه، بس قبل ما نفتحه شو نقول؟ نقول يا الله وبسم الله. اي شيء تسوون لازم تقولون يا الله وبسم الله، وان شاء الله يطلع هديه. يلا قول يا الله وبسم الله. يا الله بسم الله. يا تعال، بسم الله يا رب. اذا طلع هديه كلكم تقولون يا الله وبسم الله. يا الله بسم الله. تعال، يلا تعال تعال، خلينا نشوف يطلع هديه. يا الله يا الله، وقف، خلي يبون علينا، وقف وقف وقف، خلي يبون علينا. بسم الله يا رب يا رب.